ولا حمزة، خطيه هاي قاعدة بنص الشارع وتحك. شو تقول؟ نسبحها؟ نحط لها علاقه؟ صار انه هو ما مسبحين هنا، الجو برد، نخاف عليها. بالله خلينا نشوف، خلينا نطلع نشوف هي تي تسبح لها واهيس. تعال حط لها علاقه. والله هسه هي شافتني، خلينا نصيح لها، شوف اذا تيد لو ما تيد. شوفوا شلون جتني خطيه. لا بالله الشغلة بعدها حارة. لا تبين هي تريد بعد الجو حار. حبيبي حبيبي على راسي، هلا بالذهب. باع خطيه شلون جتي، يمكن عطشانة همات. هلاو، شوفوا شلون خطيه هي تريد تسبح. لا والله الجو حار. خطيه الحيوان تيجي تقعد هنا وتبلش. هسه نحط لها علاقتها ونقول لها تدعبلي، توكلي. خطيه قضت حياتها بس تربي، تجيب وتربي وتنقل علاليق ويكبرن ويرجع للنوب. هلا وشوف المشية شلون. فيديو جديد وحياكم الله. بعد شلون تعدل العلاقة حتى ما يقعن. بارك الله فيك اخوي سار. حبيبي الله يعزك. ما حد سوى. قضت حياتها تربي هالكلبه هاي، تجيب يومي. ما حد سوى. شلون؟ ما حد سوى، اقسم بالله. خطيه حيوان هذا.